برجك بالصحة. برجك بالصحة. صباحكم مزيان بالصحة مليان. أيا عدى لي الموجة شوية وركز لي مع برجك فيها الصبحية. الحمل. الخوف ينجم يكون عدو كبير باش يخليك تقدم، وينجم يعيقك باش تتواصل مع الناس في الوسط متاعك. كون جريء أكثر في تجاربك يا حمل. الثور. ما تخليش حب التملك يسيطر عليك بطريقة اللي تخلي الناس اللي entourés بيك ينفروا منك. حاول تخفف شوية من الحدة اللي عندك ليامات يا ثور. الجوزاء. الغش برشا وكي يكون على حاجات ما تستاهلش ينجم يرجع عليك بالسلب. خليك entouré ومركز بالإيجابية اللي دايرة بيك في حياتك يا جوزاء. السرطان. ديما راسك مرفوع واعمل اللي ضميرك يمليها عليك، مادامك ما تضر في حد بقدرة ربي ماشي في الثنية الصحيحة يا سرطان. الأسد. انت صبرت واللي تعدى عليك ماهوش شوية. حاول ما تزربش واصبر على رزقك، وكي تعمل حاجة اعملها مقدودة وعلى قواعدها يا سيد. العذراء. عندك كرامة كبيرة وعزة نفس أكبر تخليك محافظ على احترامك قدام الناس الكل. إن شاء الله ربي يبارك لك في كل ما سعيت يا عذراء. الميزان. كي الأمور ما تمشيش من المستحسن أنه نقيموا الأسباب والظروف والأوضاع باش هكا نجموا نتعلموا من الأخطاء ونعرفوا كيفاش نقدموا يا ميزان. العقرب. المعروف عليك اللي أنت تحب الناس والناس تحبك، ما تخليش المضايقات العائلية تسيطر على تصرفاتك يا عقرب. القوس. التسامح من شيم النبلاء، وانت تبارك الله عليك قلبك كبير، واللي يعمل ليلو. فسخ الماضي وتوكل على ربي يا قوس. الجدي. تبارك الله عليك تستاهل كل خير، والحاجات اللي تراهم في روحك نقائص ينجموا يكونوا كماليات في عينين اللي يحبوك يا جدي. الدلو. انت تعرف اللي حد ما ياخو بلاصة حد، كيما يقولوا النفس نفسك وانت طبيبها يا دلو. الحوت. لقاءات و des rendez-vous ينجموا يقلبوا كل الموازين، خليك مركز مليح، فرص جاية في الثنية يا حوت. هذا برجكم بالصحة لليوم. نور تقولكم ان شاء الله صباحكم بنين وبكل طاقة وفيتامين. برجك بالصحة. برجك بالصحة.